أهلا بكم إلى فقرة حقيقة أم فبركة. في تونس تتضارب الروايات حول استهداف أسطول الصمود العالمي الذي ينقل ناشطين ومساعدات إلى قطاع غزة. وبينما يستمر الجدل حول ما جرى ليلة الاثنين، أعلن المنظمون أن قارباً ثانياً تابعاً للأسطول تعرض بدوره لهجوم بطائرة مسيرة ليلة الثلاثاء أثناء رسوه بالمياه التونسية. لكن ما الذي كشفته فعلياً كاميرات المراقبة؟ الحساب الرسمي للأسطول نشر هذا التسجيل، تسجيل صادم. قارب بريطاني يشتعل في ميناء تونس. هل هذا فعلا هجوم بطائرة مسيرة أم مجرد فبركة؟ مرحبا بكم في النشرة المغاربية، أسرع تغطية إخبارية مغاربية وعالمية. اشترك الآن ليصلك الخبر قبل الجميع والتغطية أولا. إرتاليتي المشتر. جدل عارم في تونس. هل تعرض أسطول الصمود العالمي لهجوم جديد بطائرة مسيرة؟ الفيديو الذي نشره المنظمون يظهر لحظة سقوط جسم ملتهب على القارب البريطاني، لكن هل هو دليل حقيقي أم مجرد فبركة؟ الحقيقة بين أيدينا الآن. شاركونا رأيكم في التعليقات، واضغطوا لايك واشتراك لتبقوا في قلب كل حدث ساخن. إذن لكاميرا مراقبة قال إنه يوثق لحظة إسقاط طائرة مسيرة لجسم أشعل سطح قارب ألما الذي يرفع العلم البريطاني في مشهد يذكر بما حدث مع السفينة الأولى فاميلي. لكن بمعاينة هذا الفيديو نلاحظ أنه لا تظهر فعلياً الطائرة المسيرة التي تحدث عنها الأسطول. في المقابل نشر حساب الأسطول هذه المرة على منصة إنستغرام هذه الصورة التي قال إنها توثق العثور على جهاز متفحم من الهجوم على سفينة ألما. لكن ماذا عن صور ومقاطع كاميرات المراقبة الخاصة بالحادثة الأولى؟ لنعد معاً إلى تسلسل الأحداث. نهاية الأسبوع الماضي وصل أسطول الصمود العالمي إلى تونس، وبينما كان راسياً على بعد 600 متر فقط من ميناء سيدي بوسعيد، أعلن المنظمون أن سفينة فاميلي التي ترفع العلم البرتغالي تعرضت لهجوم بطائرة مسيرة من دون حدوث إصابات. ونشر الأسطول عدة مشاهد أو عدة مقاطع لكاميرات مراقبة، هذه أحدها وتظهر سقوط جسم حارق على السفينة واشتعال النيران فيها، فيما التقطت سفينة أخرى أيضاً تابعة للأسطول هذه المشاهد والتي تظهر سقوط جسم مشتعل عمودياً من ارتفاع نحو 3 أمتار، وهذه المرة أيضاً لم تظهر التسجيلات أي طائرة مسيرة. لكن قال أحد المشاركين في هذا الأسطول إنه شاهد طائرة مسيرة تسقط قنبلة على سترات النجاة في مقدمة القارب، فيما سارع آخرون إلى الإشارة إلى أن إسرائيل قد تكون مسؤولة عن الهجوم. أما الخبير بالطائرات المسيرة، الخبير الذي حلل هذه المقاطع روي جاردينيز، فرجح أن القارب أصيب بمقذوف حارق ألقي من مسيرة مدنية صغيرة، موضحاً أن دقة السقوط تعكس خبرة لدى المشغل رغم محدودية الأضرار، ولم يستبعد احتمال وقوف جهة حكومية خلف الهجوم في إطار رسالة مبطنة باستخدام تكنولوجيا متاحة للجميع. في المقابل وصفت وزارة الداخلية التونسية الهجوم على أسطول المساعدات إلى غزة الثلاثاء بأنه مدبر، وذلك بعد أن كانت قد نفت سابقاً رواية استهداف القارب الأول بمسيرة، مؤكدة أن الحريق اندلع من داخله. بكل حال بالرغم من كل هذا الجدل، شدد المنظمون على الأسطول في هذا البيان أنهم لن يتراجعوا وأن ذلك لن يغير وجهتهم، فيما احتشدت جموع كبيرة من التونسيين كما نرى في هذه المشاهد احتشدوا عند شاطئ سيدي بوسعيد لتوديع سفن أسطول الصمود قبل انطلاقها نحو قطاع غزة. ما بين رواية المنظمين ومقاطع كاميرات المراقبة يبقى السؤال: هل نحن أمام استهداف حقيقي لأسطول الصمود؟
أم أمام بروباغندا إعلامية مقصودة؟ المشهد مشوش، لكن المؤكد أن القضية أكبر من مجرد قارب. إنها معركة روايات في قلب الصراع. اتركوا رأيكم في التعليقات واضغطوا على زر الاشتراك لتصلكم الحقائق أولاً بأول. التحليلات السياسية وأبرز الأحداث لحظة بلحظة بصيغة مرنة وسريعة. أفكارنا الأصلية ومظهرنا الخاص أصبح مصدر إلهام للكثيرين. شكراً لكم على جعلنا مرجعاً.